أول موضوع حابة أتكلم فيه هو موضوع الأدوية علشان أهميته وتأثيره على سلامة المرضى. كلنا عدى علينا فترة من الفترات اضطرينا ناخد فيها دواء، مثلا كان عندك ألم في الأسنان أو كان عندك ألم في الظهر فأخذت دواء مسكن من البيت أو رحت أخذته من الصيدلية من غير وصفة طبية. وعندنا شريحة كبيرة من المرضى من أهالينا بيعانوا من أمراض مزمنة زي مرضى السكري، مرضى ارتفاع ضغط الدم، ومرضى الكلى، بياخدوا الأدوية بشكل يومي وأكثر من نوع. حبيت أشرح لكم بعض المعلومات المهمة عن الأدوية اللي لازم تتعرفوا عليها علشان نضمن سلامتكم واستفادتكم من الدواء ونجاح الخطة العلاجية. خليكم معايا. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا وحياكم الله في قناتي على اليوتيوب. معكم الدكتورة حسنة عمر دماس، استشارية أمراض الباطنة وأمراض وزراعة الكلى للكبار، مهتمة بالجودة وتثقيف المرضى وتوعيتهم. حبيت أبدأ هذه القناة عشان تكون منصة تثقيفية وتعليمية ونقطة تواصل ما بيني وبينكم. أتمنى دعمكم للقناة بالاشتراك، تفعيل جرس التنبيه عشان يوصلكم الفيديوهات أول بأول، وتعطونا إعجاب وتشاركوا الفيديو مع الأهل والأصحاب. اسأل طبيبك. من حقك كمريض إنك تسأل وتستفسر عن الأدوية اللي بيكتب لك هي الدكتور، وبالذات لو كانت بتنوصف لك لأول مرة. أنا أشجعك على طرح مثل هذه الأسئلة لأنها جدا مهمة، راح تساعدك تفهم الدواء وأهميته وإيش بيعالج وإيش المتوقع من الأعراض الجانبية. راح أعطيكم مثال على الأسئلة اللي ممكن تطرحوها على طبيبكم وإيش أهمية كل سؤال فيها. مهم جدا إنك تستفسر من الدكتور عن اسم الدواء قبل ما تبدأ عليه، بالذات لو كنت راح تكمل على هذا الدواء لفترة طويلة. هل كنتوا تعرفوا أن الأدوية لها اسمين؟ بالفعل، في اسم تجاري واسم علمي. الاسم العلمي بيكون معروف لكل الأطباء، هو اسم المادة الفعالة في العلاج وبيكون مكتوب بخط صغير ومائل على علبة الدواء. والاسم الثاني هو الاسم التجاري، الاسم التسويقي للعلاج، بيختلف باختلاف الشركات المنتجة. تلاقوه مكتوب بخط عريض على العلبة، بيكون عادة سهل عشان يسهل على المريض حفظه، وعادة ما يكون معروف لكل الأطباء. فأنا أنصحكم إنكم تحفظوا الاسم العلمي، تكتبوه عندكم في الجوال أو في مفكرة علشان تقدروا تتذكروا اسمه لما تحتاجوه. هنا عندنا مثال لأحد الأدوية اللي بنستخدمها لعلاج ارتفاع ضغط الدم. الاسم العلمي زي ما انتم شايفين مكتوب بخط صغير الأملوديبين، والاسم التجاري اللي مكتوب بخط عريض الأملور. هنا عندنا نفس الدواء، دواء الأملوديبين، ولكن من 3 شركات ب3 أسماء تجارية مختلفة. تاني معلومة، لازم تستفسر من دكتورك ليش وصف لك هذا العلاج، لأنه معرفتك لسبب أخذك للعلاج راح يساعدك على الالتزام بالخطة العلاجية. مثلا في مريض تم تشخيصه بارتفاع ضغط الدم، فبالتالي لازم يستمر على حبوب علشان يتم السيطرة على ضغطه. وفي مريض آخر تم تشخيصه بالتهاب، فبالتالي لازم يخلص كورس المضاد الحيوي لعدة أيام وبعد كده يوقف العلاج. تأكد قبل ما تأخذ الدواء إنك عارف المعلومات التالية: كم الجرعة الموصوفة لك، كم حبة تأخذ في اليوم، كل كم ساعة، كيف طريقة أخذك للعلاج. لو كانت عن طريق الفم، هل المفروض تبلع الحبوب على طول أو تتركها تحت اللسان أو تمضغ الحبوب؟ إذا كانت إبرة راح تأخذها تحت الجلد ولا في العضل؟ إذا كان الدواء شراب، استخدم الملعقة المخصصة له، لا تستخدم ملعقة الطعام لأنها راح تعطيك الجرعة الخطأ، بالذات إذا كان المريض طفل. اتباعك للإرشادات الخاصة بالدواء جدا مهمة. خذ الدواء زي ما وصف لك هي الدكتور، لا تغير لا في عدد المرات ولا في الجرعة الموصوفة لك. إذا مضطر إنك تغير، أرجع لدكتورك قبل ما تقوم بأي تغيير. لما تصرف الأدوية سواء لأول مرة أو إعادة الصرف، راجع كيس الأدوية وتأكد إن أنت عارف كل دواء بيستخدم لإيه. إذا حصلت دواء متغير عليك، أرجع للصيدلاني في وقتها وأسأله وأتأكد إنك أنت تعرف هذا الدواء بديل لإيش. ممكن يعدي عليك يوم من الأيام تنسى تاخذ فيه الدواء، وهذا الشيء وارد وحصل كثير مع مرضاي. عندك عدة حلول. إذا كنت بتاخذ الدواء 2 أو 3 مرات في اليوم، أرجع لدكتورك واستفسر منه إذا في إمكانية يغير لك الدواء لمرة واحدة في اليوم. شيء ثاني، ممكن تطلب من أفراد العائلة إنهم يذكروك بأخذ الدواء في وقته. ثالث شيء، ممكن تحط منبه على الوقت اللي المفروض تاخذ فيه الدواء. رابع حاجة، الآن موجودة عندنا آبس مختلفة ممكن تنزلها، وهذه راح تساعدك إنها ترن في الوقت اللي المفروض تاخذ فيه الدواء.
انتبه للمكان اللي تترك فيه الأدوية، عادة نتركها في مكان جاف وبارد، إلا إذا طلب منك الصيدلاني أو الدكتور إنك تحط الدواء في الثلاجة زي إبر الإنسولين علشان نضمن كفاءتها. استفسر من دكتورك قبل ما تاخذ الدواء إذا كان في أي أعراض جانبية متوقعة من العلاج، بالذات الأعراض الجانبية الشائعة. ناقش دكتورك إذا كان في أي خطورة عليك من أخذ هذا الدواء، بالذات في المرضى زراعة الأعضاء اللي بياخدوا الأدوية المحبطة للمناعة. في علاقة ما بين الأدوية والكلى. بصورة عامة أي علاج تاخده لازم يتم إخراجه من الجسم بعدة طرق، وأهم هذه الطرق هو عن طريق الكلى. كمان في بعض الأدوية اللي بناخدها ممكن تكون لها آثار جانبية ضارة على الكلى، ولازم ناخد الحذر لما نستخدمها. هذه بعض الأدوية الشائعة الاستخدام اللي من الممكن أن تضر الكلى. بعض أنواع الأدوية المسكنة للآلام المسمية بمضادات الالتهابات غير الاستيرويدية مثل الفولتارين. بعض أنواع المضادات الحيوية، مدرات البول، الصبغة عن طريق الوريد عند عمل الأشعة. قبل ما يوصف لك الدكتور أي دواء راح ياخد منك تاريخ الأدوية. هذه المعلومات جدا مهمة لأنها راح تساعدنا نوصف لك الدواء المناسب لحالتك. من الأمثلة على الأسئلة اللي راح يسألك إياها الدكتور: إيش هي الأدوية اللي كنت عليها في السابق؟ إيش الأدوية اللي بتاخدها حاليا بانتظام؟ هل في أدوية وقفتها وليش وقفتها؟ بتاخد أي أعشاب أو مكملات غذائية أو فيتامينات؟ إيش الأدوية اللي بتاخدها عند الضرورة؟ هذه كلها مهمة لأنه بعض الأدوية ممكن تتعارض مع بعضها، بالتالي ممكن تقلل من كفاءتها أو ممكن تنتج عنها نتائج عكسية على صحتك. احرص أنك تبلغ دكتورك عن أي دواء حصل لك عرض جانبي منه في السابق. أعطيله اسم الدواء وإيش حصل معك، بالتالي راح ندور لك على البديل الأنسب لحالتك. إذا كان عندك حساسية من أي دواء، من المهم جدا أن دكتورك يعرف هذه المعلومة، تكون مكتوبة في ملفك. إيش اسم الدواء اللي أنت متحسس منه؟ إيش الأعراض اللي حصلت لك؟ هل كان طفح جلدي أو صعوبة في التنفس؟ أفراد العائلة لازم يعرفوا أنه أنت متحسس من هذا الدواء علشان نتفادى أنه ما يتم صرف نفس العلاج لك لسلامتك. كل هذه المعلومات راح تساعد دكتورك في وصف الدواء المناسب لصحتك وسلامتك. إرشادات السلامة موجودة عشان تضمن سلامتكم. من ضمنها لا تأخذ أي دواء انوصف لشخص آخر حتى لو كانت عندك نفس الأعراض أو نفس التشخيص. استجابة الإنسان وتأثره بالدواء تختلف من شخص لآخر. إذا انتهيت من العلاج وبعد ما فتحت العلبة، زي مثلا المضادات الحيوية، تخلص من الدواء. راجعوا تواريخ انتهاء الأدوية. أي دواء منتهي الصلاحية تخلصوا منه على طول. أبغاكم الآن تراجعوا كيس الأدوية أو كرتون الأدوية اللي عندكم. أي دواء منتهي الصلاحية على طول تخلصوا منه، واكتبوا لي تحت في الكومنتات إذا حصلتوا أي دواء منتهي الصلاحية. وكالعادة نحفظ الأدوية بعيد عن متناول الأطفال، وحبذا لو كانت في علبة نسميها child proof زي اللي موجودة في الصورة، بحيث أن الطفل ما يقدر يفتحها. اسأل دكتورك إذا في أي توصيات بخصوص النشاط البدني والرياضة مع هذا الدواء. مثال عليه أدوية الوارفرين المسيلة للدم، وبعض الأنشطة الرياضية والبدنية العنيفة اللي ممكن ينتج عنها إصابة فتزيد من خطورة النزيف لا قدر الله. استفسر من دكتورك قبل ما تاخذ الدواء إذا كان في أي نوع من الأكل أو الشراب اللي لازم تمتنع عنه مع هذا الدواء، لأنه بعض الأدوية ممكن تتعارض مع نوع معين من الأكل، فبالتالي راح يقلل من كفاءة العلاج أو يغير من مستوى الدواء في الدم، وممكن ينتج عنه نتائج عكسية. مثال عليه أدوية السيولة الوارفرين، والأكل زي الورقيات الخضراء مثل السبانخ، لأنها ممكن تقلل من فعالية الوارفرين. ولو كنت سيدة حامل أو مرضعة، تأكد أنك تبلغي دكتورك هذه المعلومة، لأنه في بعض الأدوية ما تناسبكم، بالذات في الشهور الأولى من الحمل، لسلامتك وسلامة طفلك. ناقش دكتورك بكل شفافية عن أي استفسارات أو تساؤلات أو مخاوف عندك من العلاج، علشان يقدر يحط لك الخطة العلاجية المناسبة لحالتك. في الأخير تذكر أن الدواء جزء مهم من الخطة العلاجية. التزامك بها وبتعليمات الدكتور إن شاء الله راح تضمن لك نجاح الخطة العلاجية وشفائكم. أتمنى تكون هذه المعلومات فادتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيه علشان توصلكم الفيديوهات أول بأول، وتعطوا هذا الفيديو إعجاب. شاركوا مع الأهل والأصحاب. أنا أشوفكم إن شاء الله المرة الجاية في الفيديو القادم. تابعوني ودمتم بصحة وسلامة.